المنطقة المنزوعة السلاح DMZ الكورية تقع على الحدود بين كوريا الشمالية والجنوبية. قد يخدعك الاسم، فهي واحدة من أكثر الأماكن عسكرة في العالم، حيث يوجد مئات الآلاف من الجنود على كلا الجانبين. إذا حاولت الهروب من هنا وكنت محظوظا بما يكفي، لا يطلق عليك أحد الجنود النار، فربما ستدوس على لغم أرضي أو تتعرض للصعق الكهربائي من الأسوار الكهربائية. ومع ذلك هناك حالة واحدة قد يكون فيها هذا الهروب منطقيا أكثر، وهي إذا كنت أحد الجنود المكلفين بحراسة الحدود. بالطبع سيظل ذلك إنجازا شبه مستحيل، لكن قد تكون لديك فرصة أعلى قليلا من المدني العادي. من البحر إلى الجنوب. لأكثر من 40 عاما حاول الكوريون الشماليون الرحلة لكوريا الجنوبية بالقارب. تعترف حكومة كوريا الجنوبية بجميع سكان شبه الجزيرة الكورية كمواطنين جنوبيين. هناك موقعان يمكن محاولة الهروب منهما: الساحل الغربي أو الشرقي. يعتبر الساحل الغربي أسهل في الملاحة، لكن بما أن الحكومة الكورية الشمالية تدرك ذلك، فقد تكون أكثر عرضة لمواجهة البحرية الكورية الشمالية التي تقوم بدوريات. المحاولة من الجزء الشمالي من الساحل الغربي لها مخاطرها أيضا، إذ إن البحار هناك ليست متوقعة، وبالنظر إلى أنك قد تستخدم قاربا خشبيا غير متطور مع القليل أو بدون أي معدات ملاحية، فقد تخاطر حتى بالعودة إلى ساحل كوريا الشمالية أو الوصول إلى الصين التي لديها معاهدة مع كوريا الشمالية لترحيل الفارين. حاول البعض السباحة لكوريا الجنوبية لتجنب اكتشاف البحرية، فالقارب أوضح لكنه محفوف بالمخاطر. الساحل الشرقي يتميز ببحار عنيفة وسواحل انحدارية، مما يجعله مشكلة كبيرة. لكن إن انتهى بك الأمر بالتجوال بعيدا، فلن تجد نفسك بأراضي حليف كوريا الشمالية، بل باليابان. المسار الصيني. على الحدود الشمالية مع الصين هناك نهران، يالو وتومن. يعتبر نهر تومن الأكثر استخداما، لأنه أبطأ وأضيق وأقل عمقا، مما يجعله نقطة عبور أسهل. لكن حتى هنا معظم من يحاولون الهروب لا ينجون. دوريات الحدود الكورية الشمالية حاضرة بقوة بهذه المنطقة، وبعضهم يختبئ تحت الأرض موجهين أسلحتهم من فتحات، مستعدين لإطلاق النار على من يحاول الهروب. وإذا تمكنت من الدخول إلى الصين، فلا يزال أمامك الكثير لتفعله لتكون في أمان، إذ تمتلك الصين أحد أكبر وأفضل أنظمة المراقبة في العالم. سيتعين عليك شق طريقك لدولة آمنة عبر الصين، على أمل ألا يوقفك أحد، فلن تفهم لغتهم. وليس ذلك فحسب، بل هناك أيضا خطر الاختطاف للاتجار بالبشر، وهو مصير العديد من الفارين من كوريا الشمالية. وفي هذه الحالة فإن أفضل سيناريو، رغم أنه لا يزال مروعا، هو أن تباع المرأة كزوجة لقرويين صينيين، وهذا على الأقل يمنحهم مأوى وبعض الطعام، وهو وضع أفضل مما يمر به الآخرون. هناك طريقة أخرى للوصول إلى مكان آمن في الصين، حيث تقع السفارة الكورية الجنوبية ومكتب المفوضية السامية للأمم المتحدة في بكين. بمجرد دخولك هذه الأماكن ستحصل على حصانة من السلطات الصينية، ولن يتمكنوا من الدخول للقبض عليك. لكن المشكلة هي أن الدخول إليها صعب، إذ تبقى الشرطة الصينية في المنطقة للقبض على أي هارب قبل أن يدخل السفارة. علاوة على ذلك، للوصول لكوريا الجنوبية عليك الخروج من السفارة للمطار، مما يجعلك عرضة مجددا للسلطات الصينية. سكك آسيا الحديدية السرية. في الصين هناك شبكة طرق سرية خطيرة تنقلك عبر الصين حتى تصل لدولة آمنة بجنوب شرق آسيا. دول جنوب شرق آسيا لديها مستويات متفاوتة من التحالف مع كوريا الشمالية. على سبيل المثال، تايلاند هي الخيار الأكثر أمانا، حيث ترحل الفارين ليس إلى كوريا الشمالية بل إلى كوريا الجنوبية. لكن للوصول إلى تايلاند عليك أولا المرور عبر لاوس التي لا ترحب بالفارين تماما كالصين، وبما أنك لا تستطيع المرور نقطة التفتيش في لاوس، فعليك تشق طريقك عبر أدغال لاوس وجبالها. وحتى إن تمكنت من ذلك، لا يزال أمامك العقبة الأخيرة، وهي نهر ميكونغ الذي به التماسيح. ولهذا يستسلم العديد من الكوريين الشماليين للشرطة التايلاندية بمجرد عبورهم الحدود. لكن هذا الطريق عبر الأراضي الصينية لا يخلو من المخاطر، فالحافلات والقطارات كثيرا ما توقف لتفقد جوازات السفر والهوية، وبما أنك لن تعرف كلمة صينية سيتم القبض عليك فورا.